और दर्जा कायदा के तालिब इल्म अजान बिन शुएब को कि वो आएँ और नात पेश फरमाएँ। معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان إن له لحلاوة وعليه لطلاوة إن له لحلاوة وعليه لطلاوة نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان فهو القلب رحمة وهو العقل حكمة فهو القلب رحمة وهو العقل حكمة وهو لكل الأمة دستور رباني قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان نزل به جبريل للمختار يقول نزل به جبريل للمختار يقول اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان فبدا خير الخلق ينشر دين الحق فبدا خير الخلق ينشر دين الحق باللين وبالرفق وبآي القرآن قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان فهو كلام الله ربي جل علاه فهو كلام الله ربي جل علاه قد حفظه ورعاه من دوما يرعاني قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.